السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الحلوين، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنغير بقى الاكل بتاعنا، وان شاء الله هنعمله ان شاء الله يكون كويس. انا عندي بانيه، مش هعمله بقى بانيه. بص البانيه انا جايباه وغسلاه وشطفاه كويس ومنضفاه. انا هعمله ستريبس. الستريبس بقى بتتقطع ازاي؟ بيبقى كده اهو، يعني اكنك بتقطعي الواحده اتنين، حته البانيه اتنين، بيبقى ايه كده اهو. بصي اهي هي كده اهو، هقطعها بقى كده اهو. بصي اهي، بصي اهوت كده اهو، هي بيبقى بالطول كده اهو، بتديني ايه شكل اجمل وشكل ايه احلى كده اهو. يبقى البانيه بتاعنا الستريبس بتاعنا اهو، احنا بنقطعه كده اهو بالطول، بتبقى شكلها حلو، شكل صوابع كده اهو، طويله، تبقى شكلها حلو وتدي ايه. ونغير طعم شويه من البانيه عشان خلاص ما البانيه قرفنا منه خلاص اهو. بصي اشيلها كده اهو. بصي اهي بتتقطع، هي سهله جدا مفيهاش اي مشكله اهي، كلها كده اهو، اقطعها كده اهو. كله يتقطع اهو. يبقى احنا كده قطعنا الايه الستريبس بتاعنا كده اهو. نشيل الحاجات دي بقى كده اهو. ده الستريبس بتاعنا. اول حاجه تبله كل التوابل اللي انت عاوزاها، كل التوابل اللي انت عندك اعملي زي ما انت عاوزاه. ده ناقص الملح بس. ده عندي اول حاجه بودر ثوم، بودر بصل، فلفل اسود، بابريكا، بهارات فراخ، ودوت سنه جنزبيل. يبقى دوت الايه التوابل بتاعتنا اللي احنا هنتبل بيها الايه الستريبس بتاعنا. في تتبيله تانية بقى هنعملها اقول لكم عليها بقى. دلوقتي احنا هنعمل ايه الخلطه التانية بتاعت الايه بتاعت الستريبس. اول حاجه هنعمل ايه، انا عندي كوبايه لبن رايب او كوبايه زبادي زي ما انت عاوزه، لبن رايب زبادي زي ما انت عاوزه، هنحطها على ايه عليها. بصي بصي الزبادي، بصي هنحطها عليها كده دي، ونحط عليها كوبايه دقيق، مش هناخد الكوبايه كلها عشان ناخد ايه الباقي، ونحط عليها ربع كوبايه نشا، ربع كوبايه نشا، وهنحط عليها نص توابل بقى من اللي انا هكملينها ديت، نصها بس مش هاخدها كلها عشان لسه هنحط بقيه التوابل ديت قدام. هقلبهم بقى كلهم دي كده اهو، دي هتتقلب بقى الخليط كله على بعضه وايه يبقى شكله. انا هحط بقى البيض في اخر مرحله، اخر مرحله احط عليها الايه البيض. حط بيضه اتنين زي ما انت عاوزه، مش هي بس عشان تديها اللون وتمسك معاها بس. يبقى كده اهوت انا الاستريبس بتاعي ده كده اهوت خلاص خلص. قلبته وعملته مرحلتين. اول مرحله ان انا تبلته بكل التوابل اللي عندي، وبعدين تاني مرحله حطيت عليها كوبايه الزبادي او كوبايه اللبن، وحطيت عليها نص كوبايه دقيق وربع كوبايه نشا اهو. ده كده يبقى الستريبس بتاعي جاهز كده. انا ممكن اسيبه بقى يقعد بقى ايه زي ما انت عاوزه بقى، يقعد بقى زي ما انت عاوزه ساعه 2 3 حسب ما انت فاضيه او حسب وقتك ما يسمح بيه.
هنعمل بقى الايه المرحله الثانيه. المرحله الثانيه نجيب كوبايه الدقيق، كوبايه دقيق، وادي كوبايه ونص دقيق هم اللي فاضلين عندنا اهم، وعليهم كوبايه النشا، كوبايه النشا اهي، ونقلبهم بقى بايه بشويه التوابل اللي فاضلين عندنا. يبقى دي مرحله، دي المرحله الاخيره بتاعتنا اللي احنا هنعمل بيها، بس هنحط عليها نزود عليها بقى اضافات تانية بتاعتنا. احنا كده اهو دقيق ونشا، انا هزود عليهم بقى اللي هو الكريسبي ده بيدي طعم حلو وبيدي قرمشه ايه، قرمشه حلوه. هزود عليها شويه كريسبي كده اهو، يدينا القرمشه والطعم اللي احنا بنشوفه والبروز اللي احنا بنشوفها بقى ايه كده اهو. يبقى دي المرحله الاخيره بتاعه الايه الستريبس. هنقفل بقى عليهم كده لحد ما ايه ما الستريبس بتاعنا دوت ياخد في التتبيله بتاعته شويه، وبعدين نرجع تاني مع بعض. دلوقتي احنا هنحمر بقى ايه الستريبس بتاعنا. كل اللي احنا هنعمله هناخد من هنا اهوت على طول، يعني من هنا على طول على الايه على التتبيله اللي احنا عملناها. انا قلت بقسماط ودقيق ونشا والكريسبي، دي التتبيله اللي احنا عملناها. كل اللي هنعمله هناخد كده اهوت على طول على الايه على التتبيله بتاعتنا دي كده اهو، على طول على التتبيله بتاعتنا، وايه الزيت على النار، ونحط على الزيت ايه على طول. نعملها كده اهو، نكبسها كويس ايه، ونحطها هنا اهو في الطبق، وبعدين نحطهم كلهم على النار مره واحده. دلوقتي خلاص انا الزيت بتاعي على النار، وادي الستريبس بتاعنا هنجرب كده ونحطه ايه على النار على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص اهو، دلوقتي احنا الاكله بتاعتنا خلاص كده اهوت خلصت. عملنا الستريبس، وكنت عامله جنبيه محشي في ادي باذنجان مخلل، سلطه الايه بتاع الكنتاكي اللي لسه ايه البابريكا. يبقى ده الاكل بتاعنا النهارده الستريبس. انا عاوزه اوريكم ان هو بصي جميل ازاي، محمص ومقرمش، يعني تسمعي صوته كده اهوت من جوه. طبعا بصي شايف جميل ازاي، طري وحلو ازاي من جوه، ومقرمش وكريسبي وبيحمر من ايه من بره. دي كانت الاكله بتاعتنا النهارده، يا ريت تعجبكم. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسونيش بقى في لايك وشير ودعم الجرس عشان يوصلك كل جديد.